مساء الخير على حضراتكم جميعا. أنا بعتذر كتير إن أنا بقالي فترة مش بطلع لأني كان عندي شوية ظروف. ومش عايز أتأخر على حضراتكم لأن عارف إن في ساعات كتير ناس بتستفيد من الفيديو. فأنا قررت إن أنا أجيب فيديو قديم وأحطه لكم، كنت عملته من كذا سنة. الفيديو مهم جدا وبيتكلم عن لو أنا عملت حادثة في كندا أتصرف إزاي. في ناس كتيرة جدا ما يعرفوش، يعني يكفي ان انا اقول لحضراتكم ان في مرة حد كلمني الساعة 10 بالليل، قعد معايا ساعة تليفون لانه مش عارف يتصرف ازاي. وللأسف كان عارف إن في فيديو بيتكلم عن الموضوع ده وما شافوش. الفيديو كله هيبقى مدته 11 دقيقة. يمكن الصوت واطي سنة بس يعني حضراتكم ممكن تعلوا الصوت عندكم شوية، بس أتمنى إن انتوا تستفيدوا وإن شاء الله أرجع بكامل قوايا وأرجع أقدم لكم فيديوهات تانية مفيدة ليكم. بشكركم. أي حد محتاج أي حاجة في موضوع مجال المحاسبة أو الاستشارات أو أي مجال تاني وعايز يستفسر على حاجة، أنا تحت أمركم. ورقم تليفوني موجود في الفيديوهات اللي قبل كده، مش هقدر أقوله دلوقتي، بس اللي عايزه ممكن يبقى يلاقيه في فيديو من الفيديوهات اللي قبل كده على طول. بشكركم ويلا اسمعوا الفيديو. سلام. صباح الخير على حضراتكم جميعا، يومكم سعيد ان شاء الله. بشكركم على محبتكم، على لايكاتكم، على اشتراككم معنا في القناة. وبطلب بس من حضراتكم كل اللي حابب يعمل لايك ممكن يعمله على اليوتيوب مش على الفيسبوك، واللي حابب برضو يشترك في القناة بيكون شرف لينا. وتالت حاجة بعد اذنكم، لو ممكن الناس اللي بتستفيد من الفيديوهات تشيرها، عشان الفيديوهات معمولة لخدمة الناس وعشان المهاجرين الجداد كمان يستفيدوا منها. ولما بتشيروها ليهم ده بيساعدهم كتير. ليه بقول الكلام ده؟ لان في خلال الايام اللي فاتت حصل حوادث كتيره جدا لناس، وكلموني من اونتاريو ومن هنا من كيباك، وما كانوش عارفين يتصرفوا ازاي ولا يعملوا ايه، ودي طبعا بتبقى مشكله كبيره ليهم. عشان كده بطلب من حضراتكم ان انتوا لو قدرتوا تشيروا لهم الفيديوهات دي هتساعدهم كتير جدا في ان هم يتصرفوا في الموضوع. لو انا مش موجود، لو انا مش عارفوش يكلموني، يبقى عندهم الباك اب اللي ممكن يرجعوا له في اي وقت. طيب النهارده هنتكلم على الحوادث. زي ما قلت لحضراتكم في خلال الفتره اللي فاتت دي، في اسبوع يعني 10 ايام، يمكن اربع خمس ست حوادث اتعملت. وناس كلموني من اونتاريو وناس كلموني من هنا. حوادث ستوب ساين مع ستوب ساين وانا ماشي ومش غلطان وحد دخل فيا فهو اللي خبطني. حادثة تانية أنا إشارتي خضراء أخش شمال وفي سهم بيقول الكلام ده، حد جاي من الناحية التانية خبطني. حد تالت بيلف، راح حد تاني إشارته هو اللي يعني كلام بيتقال، بس جاب معاه شاهد. حادثه رابعه مش عارف انا ماشي خبطت عربيه واقفه، اعمل ايه واتصرف ازاي؟ مش بيبقوا عارفين، ودي مشكله بتبقى كبيره جدا. عشان كده النهارده هحاول ابسط لكم الموضوع شويه، هختصره لكم في ثلاث نقط بس، عشان يبقى الموضوع سهل. فبليز حاولوا تركزوا معايا. اول حاجه هطلبها من حضراتكم ان انت حضرتك لما بتعمل حادثه، انا عارف الوضع بيبقى صعب وان انت ممكن تبقى متضايق وممكن تتاخد وكده، بس حاول تحتفظ بهدوءك، حاولي تحتفظي بهدوءك وركز ركز عشان تعمل اللي انا هقوله ده. اول حاجه تعملها حضرتك هو نمرة واحد التصوير، نمرة اتنين التقرير، نمرة تلاتة المصير. يبقى تصوير تقرير مصير. اي ثينك الموضوع سهل، ممكن تحفظوه كلهم على نغمة واحدة: تصوير تقرير مصير. ايه هو التصوير؟ التصوير ده حضرتك ان انت حضرتك اول ما اعمل الحادثة اخد موبايلي او اخد كاميرا وانزل اصور الحادثة في مكانها، في مكانها في وقتها. اصور الوقت، اصور الجو، اصور الحادثه نفسها، اصور العربيات خابطين بعض ازاي من كل الزوايا، اصور العربيه التانيه، ممكن اصور الشخص التاني. حاجات كتيره جدا بتفرق في الموضوع ده، حاجات بتفرق كتير جدا. فالتصوير مهم جدا. فبليز لو سمحتوا صوروا، ما تبقاش بخيل في تصويرك، خد عدد كبير من الصور مش مشكله. الصور ساعات هي اللي هتطلعنا من المسؤوليه وهتخلينا ان احنا مش مسؤولين عن الحادثه. فبليز حاولوا. نمره واحد هو التصوير، ده مهم جدا جدا جدا، خلي بالكم منه. نمره اتنين، سوري، في التصوير في حاجه مهمه كمان لازم حضرتك تعرفوها. انا عندي كذا حد بيقول لي انا ما كنتش غلطان، انا معدي والاشاره بتاعتي خضراء، بس الناس التانية قالوا لا انت اللي غلطان. طب نثبت ازاي الموضوع ده؟ هديكوا حضرتك نصيحه صغيره قوي. في كاميرا صغيره بتتباع، بتتحط على طابلوه العربيه من قدام. الكاميرا دي شغاله فيديو، بتصور لك حضرتك طول ما انت ماشي ايه اللي بيحصل. لو انا معايا الكاميرا دي وجه الظابط عشان يعمل التقرير بتاع البوليس ولقيت الكاميرا دي ان انا فعلا مش غلطان، سهل جدا انا بطلعها له واقول له بص بص، ادي اهي، انا اشارتي كانت خضراء، على طول بيخلص الموضوع. فهنا الكاميرا دي هتفيدنا كتير جدا، وكمان بتفيدنا ساعات في السرقه، كمان بتفيدنا ساعات في المخالفات. فهي مش هتخسركم، ممكن تشوفوها، هتلاقوها على امازون او هتلاقوها في محلات هنا بتاعت الكاميرات. اشتري الكاميرا وحطها.
لانها تفيدك كتير جدا. عايزين كام من 60 ل 70 دولار حاجه كده. يبقى ده موضوع التصوير هو اول حاجه. تاني حاجه التقرير. التقرير فيه حاجتين، يا بوليس يعمل لك تقرير يا حضرتك اللي تعمل التقرير بنفسك. البوليس عاده دلوقتي اي ثينك في معظم كندا بقى بيكبر دماغه، ما بقاش يجي. ما اعرفش اكتر بقيه المقاطعات ايه، انما في كيباك هنا ده اكيد 100% البوليس بيكبر دماغه. فانت حضرتك لو عملت حادثه واتصلت بالبوليس يجي يقول لك ايه، هل في مصابين؟ تقول له لا. هل في خناقه؟ يقول له لا. طب هل العربيات بتمشي بتتحرك؟ اه. يبقى حضرتك خدوا العربيات، ادوا بعض ورقكم وخدوا العربيات واتكلوا على الله، والتأمين هو اللي هيخلص. بمنتهى البساطة. بمنتهى البساطة، ما بيتعبوش نفسهم دلوقتي. عشان كده لازم يكون في حاجة جامدة، عشان البوليس هيجي زي ما قلنا يحرك العربية، يجيب winch او في حد متعور، هو الكلام ده اللي هيجي يجيب معاه مطافي، يجيب معاه اسعاف، وات ايفر اللي هيحصل. لو البوليس جه، نصيحة لحضرتك حاول تخلي نفسك انت نمرة واحد لما ياخد اقوالك، مش نمرة اتنين. ده مهم جدا، خلي بالكم. ومعظم اهل البلد بيبقوا فاهمين الموضوع ده وبيروحوا هم بسرعه على البوليس يتكلموا. حاول ما تخليش هو اللي يتكلم، انت اتكلم واطلب ان انا اكون اول واحد، لان ده بيفرق كتير جدا. ساعات في شركه تامين لما بيكون نمره واحد هو اللي متكلم بياخدوا اكتر باقواله. فدي حاجه تعملها. البوليس بيكتب اللي حصل وبيديك كارت صغير بنمره الضابط او برقم المحضر، وبعد كده انت حضرتك بتديه للتامين وهو التامين بيجيب المحضر من البوليس. هل السؤال بقى ينفع اغير اقوالي مع البوليس؟ اه ينفع. في حالات كتيره جدا كانت حصل فيها حوادث والبوليس جه، لان برضو ممكن يبقى البوليس شويه يعني مش ظريف كده معانا احنا كمهاجرين، فخد اقوال وما خدش اقوال التاني لانه كان متعور، والاسعاف جه خدته وما خدش اقواله، وبعت الكلام ده في شركه تامين طلعته غلطان. فبيكلمني قلت له لا طبعا، اطلع على اسم البوليس وروح غير الاقوال دي واطلب من حقك ان انت تقول اقوالك، ده هيفرق كتير جدا. فراح فعلا لاسم البوليس وقال لهم لو سمحتوا المحضر ده ما فيهوش اقوالي، هاو كم ان انتوا خدتوا بيه، وطلب ان هو يعمل محضر جديد، اتعمل له محضر جديد وفرق معاه كتير في التامين. طيب اذا البوليس ممكن يكتب المحضر زي ما اتفقنا التقرير بتاعه، وحطوا نفسكم زي ما انا قلت نمره واحد. حاولوا تتكلموا كويس معاه، لو معاكم الكاميرا بتثبته. هل البوليس ممكن يديني تيكت؟ اه ممكن يدي تيكت، لو اتاكد ان انا اللي غلطان 100% بيديني تيكت بالنقط، وده ما فيهوش مشكله خالص. فحاولوا نتجنب الموضوع ده على قد ما نقدر. لو ما جاش البوليس بيبقى افضل، بيبقى افضل بكتير. طيب لو ما جاش البوليس هل اقدر اتصرف انا واخلص الموضوع؟ عند حضرتك طريقتين. اول طريقه ان احنا لو لقينا الحادثه انا اللي غلطان ومتاكد 100% ان انا غلطان، لان في حوادث انتوا عارفين حضراتكم انها 100% انا اللي غلطان، زي ما انا جاي من ورا وحد قدام انا رحت ايه خبطه. هتقول لي بقى هو وقف مره واحده، هو وقف على مرتين، ملهاش علاقه. طالما انا من ورا خبطته فانا اللي غلطان 100%. طالما انا عارف ان انا غلطان 100% ومش عايز وجع دماغ، هنزل ابص على الحادثه. لو الحادثه دي لقيتها انها شرخ في الاكسدام عبيط، مش عارف الاكسدام وقع عايز يتركب حاجه كده مش صعبه، فانوس اتشرخ مش عارف ايه، اطلب حضرتك من صاحب العربيه التانيه، قول له انا هصلح لك الموضوع ده على حسابي، وخده وصلحه. حتى لو هو رفض اقنعه، وقول له لان انت حضرتك وقت ما هتصلح عربيتك على حساب التامين هيبقى عندك كليم، هيبقى عندك مطالبه، والمطالبه هيزودوا لك القسط فيها حتى لو انت مش غلطان. هيقول لك اه انا مش غلطان، اه حتى لو انت مش غلطان. وطبعا في تزويد الحادثه في اونتاريو بيبقى رقم كبير جدا، وفي بقيه المقاطعات في كيباك هنا يمكن لسه هادي شويه بس بيزودوا. تقول لي طب والعربيه مركونه واتخبطت يزودوا لي ليه؟ هو كده هيزودوا طالما اتكتب عليا حادثه، سواء كنت غلطان سواء العربيه مركونه سواء مش غلطان، برضو هيعملوا لي ايه زياده في الاسعار. فده اول حل، ان احنا نلم الموضوع ونخلص الموضوع، وساعتها حضرتك ما يخلوش يصور ولا برخصتك ولا تامينك ولا رقم العربيه ولا اي حاجه خالص. اتاكد من الموضوع ده عشان ما يطلعش بعديها يروح يعمل لك قضيه، يروح يبلغ عليك ان انت خبطته جريت، ودي تبقى هيت اند ران، ودي تبقى اسوأ بكتير، قضيه فيها سجن كمان. فيبقى خلي بالك من الموضوع ده. الحاجه التانيه المهمه، انت لو ما عرفتش تلم الموضوع والموضوع كبير ولازم نبلغ التامين، بيبقى في ورق موجود في المرور حضرتك ممكن تاخده تصوره وتطبعه من على النت، او ما يبقى شركه تامين بتبعته لك. الورق ده ظريف، بيبقى مليان، بيبقى فيه رقم واحد ورقم اتنين. حاول دايما تبقى انت رقم واحد برضو، وحط بياناتك ورقم الرخصه ورقم التامين وكل حاجه، وهو بيحط بياناته، وبعدين بتعملوا شكل الحادثه ترسموها زي ما حصلت، وهو يمضي وحضرتك تمضي، وبتدي له نسخه وانت نسخه، وخلاص والموضوع انتهى. وده يبقى التقرير. يبقى اول حاجه التصوير، تاني حاجه التقرير، تالت حاجه هي ايه؟ هي المصير. المصير يعني هنعمل حادثه فين، هنصلح العربيه بتاعتنا فين. عند حضرتك اختيارين، بس خلي بالك من حاجه مهمه قوي.
قبل ما اقول المصير ده بتاع العربيه لازم اشرح حاجه مهمه. هل العربيه وان واي ولا تو واي؟ وان واي عشان الناس بتبقى مش فاهمه الموضوع كويس كتير جدا، وتيجي تقول لي ايه، انا عربيتي عمرها ما تتصلح. لا لا لا، الكلام ده مش غلط. الكلام ده غلط، سوري انا اسف، الكلام ده غلط تماما. الوان واي معناه ايه؟ مش هو بس مسؤوليه الغير اللي الناس حافظاها، او يقول لك ايه صلحوا عربيه التاني. لا، هي مش كده خالص. انسى حضرتك عربيه التاني وانسى كل حاجه. الوان واي بيقول ايه؟ لو انا غلطان مش هيصلحوا لي عربيتي، هو ده اهم حاجه. لو انا مش غلطان هيصلحوا لي عربيتي. لو انا مش غلطان، اذا تحديد غلطان او مش غلطان ده مهم جدا، لان لو حددوا لك ان انت معلكش مسؤوليه في الحادثه هيصلحوا العربيه حتى لو هي وان واي. كويس. التو واي في كلتا الحالتين هيصلحوا، سواء غلطان او مش غلطان بيصلحوا لي العربيه. فالتو واي طبعا بيبقى شارين دماغنا، احنا غلطانين مش غلطانين هيصلحوا لنا العربيه. المصير بقى ايه؟ انا لو وان واي هيصلحوا لي العربيه، او تو واي هيصلحوها في كل الحالات، وانا وان واي مش غلطان. هيقولوا لي تحب هنودي العربيه فين؟ عندك اختيارين. اول اختيار ان هم يودوها تبعهم مركز صيانه تبعهم معتمد، او ديلر بتاع عربيات. دول بيريحوهم كتير جدا، ان هم بيعملوا الاستيميشن بتاع العربيه، يعني بيعملوا تقدير الحادثه ايه وايه الاخبار، وبيدوا القرار، وفي نفس الوقت بيدوك عربيه. لو هتاخد عربيه بديله من عندهم بيبقى الموضوع اسهل بكتير. انما لو حضرتك مش عايز تروح عند الناس دي وعندك حد معين تروح له، بتقول لهم لا انا عايز اروح للجراج الفلاني، بتديهم بياناته، تليفونه وعنوانه وكل الشخص المسؤول، هم بيعملوا كونتاكت معاه وبتودي له العربيه هناك. ساعتها بيبعتوا استيميتر يروح هو يقدر العربيه، يقدر الحادثه ويقول ايه الاخبار. وطبعا السعر بيكون اقل من هناك، وهل الراجل ده هيقدر يديك عربيه بدلها ولا لا، ولا هتضطر تروح تاجر عربيه من اي مكان تاجير عربيات. وفي الاخر بيدفعوا له الشيك، بيكون باسمك وباسمه، وهو بياخد الفلوس بتاعته. بس طبعا ده بيبقى ميزه شويه لو انت عندك حاجات تانية في العربيه عايز تصلح وانت متفاهم معاه، سهل جدا ان هو يعملها لك، وده بيحصل كتير جدا. بس في كل الحالات خلي بالك ان انت عليك هيبقى في مطالبه، يعني كليم. يعني في كل الحالات سعرك السنه الجايه هيزيد، زي ما اتفقنا، غلطان مش غلطان، صح مش صح، واتيفر. طالما في حادثه اتعملت فانت كليم. عشان الناس كلها بتسالني بتقول لي هو ليه كده، هو ليه بيزودوا السعر؟ انا مش غلطان، العربيه كانت واقفه. طب هديكم معلومه خطيره جدا. في واحد كان باد لك جدا، العربيه بتاعته اتخبطت 3 مرات والعربيه واقفه، 3 مرات والعربيه واقفه. ينزل يخش بارك، محل مثلا، يسيب العربيه في البارك يطلع هي مخبوطه، يروح مش عارف فين يودي مثلا ابنه حته ويقف، يطلع يلاقي العربيه مخبوطه. 3 مرات بالطريقه دي في سنه واحده. عارفين ان الشركات بعدها في السنه اللي بعدها في شركات رفضت انها تامن عليه؟ متخيلين الرقم؟ متخيلين الموضوع ده؟ ليه يا اخوانا كده؟ يقول لك لا اصل هو باد لك. باد لك يعني ايه باد لك؟ يعني هو مش محظوظ. ده ممكن يكلفنا كتير. شركه التامين اللي دفعت له 3 مرات ده دي شركه اتخرب بيتها يعني. عشان كده خلي بالكم الموضوع ده، ومحدش تاني بليز يقول انا ما عملتش حاجه ليه بيزودوا سعر التامين. هيزودوا سعر التامين، هيزودوه حتى لو انت حضرتك مش غلطان. عشان كده خلي بالكم من الموضوع دي، وبتمنى لكم ان شاء الله التوفيق في كل حاجه، وبتمنى ان ما حدش يعمل حادثه تاني، وربنا يحفظكم وتكونوا دايما سالمين. بشكركم مره تانية على محبتكم، على لايكاتكم، على اشتراككم في القناه، على الشير، تشيروا الفيديو للناس اللي هي عايزاه. وبتمنى لكم وقت سعيد. سلام.